صلع يا ولد. يلا يلا. شوفك بتنشب في ذا المكان، انا ادري. يلا. يلا. Good luck. والله انك ما بتروح، انك داخل القفص. يلا تبوس. يلا اروح الدوام، وراي دوام. فك فك يا ولد. يسعد مساك يا عم يا قمر، كيف حالك؟ شخبارك؟ وحشتني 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 وحشتني. شعور رد عليه. كلم مشعل. اوكي. انا اسوي كذا، انا شاب هذا طالع. يلا صحني انا. المفروض اني انا اللي استطعمك، ما هو انت. كيف تستطعم نفسك؟ كيف؟ هي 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 هي، جالس تاكل راسي، خبل انت. ايش تبغى انت؟ ايش تبغى؟ والله انه حق مشاكل، والله. اسكت يا ولد. اسكت. الله، تجنن القهوة. اسكت انت، اسكت انت، لا تغلط على كوكو، اسكت. هاي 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 هاي، والله لعلم نايف. ايش الحركات انت؟ والله زبطوا مع بعض الاثنين، متالفين. تعال يا كوكو، تعال شوف، تعال. ايش رايك بالطير الجديد؟ الله يسعد مساكم. كثرة الأسئلة. هذا محبوب اللي يتكلم؟ لا، هذا طير جديد توه جايني، ما شاء الله تبارك الله، متكلم. هذا ترحيبك فيه؟ شفت كيف يرحبك؟ شو ذا بدأ يتفاعل ما شاء الله. كنت ينادي كوكو. ايش دخلك فيه؟ ينام ما ينام، وش عليك منه؟ يكلمه. ها حبيبي، اسمعك. ايش تسوي عندك؟ ايش؟ ايش تسوي عندك؟ أنت وسخ. شايفيني وسخ؟ انا وسخ. بالله شوف. لا ويزعل، يزعل اذا نظرت فيه ولا قلت ايش تسوي. ها؟ خلاص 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 خلاص، لا تعصب، خلاص خذ راحتك ابوي. ايش تبغى انت يا ولد؟ يا ولد محسسني انك عايش عند عداد في حارة. يا ولد وش ذا الهياط فيك؟ وش ذا الهياط فيك؟ ابغى افهم. الشاشة اللي جيشي. شايفهم شايفهم شايفهم، والله اني شايفهم. خلهم خلهم عايشين اجواهم، خلهم مبسوطين مع بعض. ها؟ لا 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 لا، يرحم امك الشاشة. تكفى يا كوكو الشاشة. تبغى اخرب عليهم؟ خربت، بس تكفى الشاشة لا يجي شيء. واخرتها معك، ها؟ وش تبيني اسوي فيك؟ عملتك كرجل خذلتني، وش تبيني اسوي فيك؟ افسخ ذا العقال وامسط ظهرك. طيب اسمع اسمع، ابغى اسالك سؤال. طيب اسمع اسمع، هي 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 ولد ولد، اكلمك انا. كيف يسوي الكلب؟ كيف يسوي الكلب؟ كيف يسوي الكلب؟ اكلمك. كيف يسوي الكلب؟ كيف يسوي كلب؟ كيف يسوي كلب؟ كيف يسوي كلب؟